السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا بالجميع. اليوم إن شاء الله نروح الموضوع اللي هو جد مهم جدا، وهو كيفاش نأمن الجسد ديالي. يعني ما نهضروش على التأمين ديال السيارة، نهضروا على تأمين الجسد. مزيان. إذا كيفاش نأمنوا الجسد ديالنا؟ من المعلوم بأن كل واحد فينا ملي كيشتري السيارة كيمشي وكيحاول أنه يخلص يعني التأمين ديال السيارة، وشحال ما كان التأمين ديال السيارة كيخلصو، يعني ما حتى شي إشكال أنه يخلص هاد التأمين ديال السيارة. علاش كنأرخص التأمين ديال السيارة؟ باش ملي وقع شي حادث ألا وقعت شي حاجة للسيارة كيعوضني هاد التأمين هذا بأنني كيخلص لي الثمن الأضرار اللي عندي، أولا كيعطيني مقابل مادي نبغي نصلح أنا السيارة ديالي. لكن هذا ما هو عنده علاقة بالسيارة. لكن واحد المسألة غنهضر عليها جد مهمة في الآخر ديال الفيديو، غنهضر عليها جد مهمة كنحتاجوها جميعا كمسلمين، كنحتاجوها ملي كنبغيو نسافروا أولا ملي كنبغيو نشدو السيارة بصفة عامة. لهذا من المعلوم قلت بأن التأمين واجب على كل سيارة وعلى كل دراجة، فلذلك يجب على كل واحد أن يكون عنده التأمين. كما معلوم بأن كاين الأوراق ديال السيارة، كاين البيرمي وكاين التأمين وكاين الفحص التقني وكاين الضريبة. إذا شنو هي هاد الحاجة اللي هي غنحاولوا أننا نتحدثوا عليها؟ وهي ملي كنشدو الطريق وكنمشيو مع وليداتنا نسافروا، لابد أن نكون رادين البال المسألة هذه، وهي الدعاء أو دعاء السفر. دعاء السفر المسألة اللي هي غفلة بزاف الناس غفلوا عليها، إما ما حافظينش هاد الدعاء هذا مرة يتسمى حفظ الدعاء، وإما هاد الناس هذا حافظ الدعاء إنما يتغافل أو غافل، عندما يتغافل أو غافل على هاد الدعاء هذا اللي هو مهم جدا، وكنحتاجوه في المسار أو في الحياة اليومية ديالنا. والحياة اليومية كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم كلها دعاء، كلها دعاء. خصو الإنسان يدعي الله عز وجل يركب في السيارة. واحد الدعاء اللي شكون قالوا النبي صلى الله عليه وسلم علمونا ملي نكونوا عند نركبوا دابة أو لا سيارة أو لا أي حاجة تمشي مثلا في الأرض، يجب علينا أن نقول هذا الدعاء ليبارك الله عز وجل في مثلا السيارة، أو لا يبارك الله عز وجل لنا في السفر، لكي نسافر بكل أمان في معية الله وفي حفظ الله عز وجل. وبالتالي يجب علينا كما حنا دائما نهضروا على هذه المسألة ديال ما هو عنده علاقة بتعليم السياقة أو لا بالسياقة، ما نبقاش دائما نتحدثوا على ما هو دنيوي وما هو اللي عنده علاقة بامبرياج فران اكسيلاتور مرايات وهذه. يجب أن نتحدث قليلا عن ما هو روحاني وما هو وجداني وما هو نفسي. مزيان نتحدث على المسألة ما هو نفسي في فيديوهات قادمة إن شاء الله، وإنما اليوم نتحدث اليوم على ما هو روحي ووجداني وعاطفي. إذا هذا الدعاء اللي غنقولوه من بغيو نسافروا في الغالبيه ديال الناس كيعرفوه، وكذلك الغالبيه ديال الناس ما كيعرفوهاش. علاش؟ كما قلت كاين بعض الاشخاص انه واش كيعملوا، كيحاولوا انهم الا ما كانش يحفظوا ولا بغى يتذكر، كتكون في واحد المنطقه مع المرآة الوسطيه كتكون دائما معلقه له تما دعاء الذي دعاء السفر، او لا كتبقى عنده ايه الكرسي ولا كذا من يعمل دعاء السفر تما. كل ما بغى يتحرك بالسياره ديالو غادي يمشي وغادي يقرا داك الدعاء لكي يحفظه الله عز وجل في طريقه. علاش هاد الدعاء هذا نقولوه دعاء السفر؟ لان كنلاحظوا بعض الفيديوهات بان الكثير من الناس كنشوف فيديوهات كتكون مثلا واحد حادثه سير خطيره جدا، يعني تقول ان صاحب هاد الحادثه ما عاد يعيش، وبالتالي كتوقف كتشعر بان الشخص اللي كان هو في الحادثه واقف قدامك عادي ما كاين والو، مع ان العلم ان المكان او الكرسي اللي كان جالس فيه داك الشخص كامل يعني كامل تعجن، وكان بقى سياره العجنات كامله، وخرج صاحبها ب بكل سلام. كما شفنا واحد الفيديو مؤخرا في اللي كانت مع في روسيا، كانت واحد الدبابه، يعني دبابه صدمت على سياره حتى انها داستها، كتسمى تصدمت عليها، وبالتالي مولاها هاد السياره هذه خرج عادي سالما غانما. اذا حنا باش نقولوا هاد الدعاء هذا خصنا ضروري نحاولوا اننا نستحضروا معيه الله عز وجل، حفظ الله عز وجل لنا، وبالتالي كتسمى باش يحفظنا الله عز وجل من الكوارث اللي كاينه يجب ان ندعو الله عز وجل ان يحفظنا. هاد الدعاء هو معلوم بان قال النبي صلى الله عليه وسلم بان خصنا نسافروا خصنا كنقولوا حفظوا معايا مزيان الدعاء ده: الله اكبر الله اكبر الله اكبر، سبحان الذي سخر لنا هذا
وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. شنو كان الدعاء كيقول؟ سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نسألك من سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. هذا الدعاء بسيط جدا وسهل، يقدر يحفظه أي واحد في 5 دقائق. إذا نعاودو باش كلشي يتذكر هذه المسألة ديال المسألة ديالنا هي قلنا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. وكنقول كذلك اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى والعمل بما ترضى. إذا الدعاء هذا كنقولوه ملي نكونوا غادي نمشيو نسافروا أو نركب في السيارة ديالي باش ربي كيبارك لي في السفر ديالي وكيبارك لي في السيارة ديالي وكيبارك حتى في الرجوع إلى الأطفال والأولاد. إذا أي واحد كيبغي يخرج من البيت ديالو ويرجع إلى أطفاله وأولاده سالما غانما لم يصب بمكروه، وبالتالي فإنه يجب على أن ندعو هذا الدعاء ليحفظه الله عز وجل من كل سوء. إذا هذا اللي كان اليوم شرف الفيديو هذا. الفيديوهات القادمة تحدث على العوامل أخرى عندها علاقة ما هو ليس ميكانيكي وإنما هو نفسي، خصوصا في امتحان مثلا ديال السياقة كيفاش العامل النفسي خصو يأثر عليك، أو لا خصنا نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هذا العامل النفسي اللي هو كيأثر أكثر في مجال السياقة. إذا دمتم في رعاية الله. كان معكم عمر الربحي، إلى اللقاء.